السلام عليكم، واش راك خويا لطفي؟ ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. راني répondi نهار عليك. Bon bref, bon هاد la vidéo درتها، j'aurais aimé نتلاقاو نقولو هاكي face à face، راني حاب نقولو كلش، mais jamais جات l'occasion. دوكا صافي شي 5 6 ans هكذاك، وانا وين حبيت نوصل لك هاد le message et tout. دركا genre ايه هاد l'histoire، bon بدات شفنا كنت première année lycée، ça fait 5 هكذاك كيما قلت لك. ايه شغل جاني ال vice تاع نحبس القرايه، نحبس القرايه كيما قلت، نحبس القرايه، حاب نفكر. إيه قال لي بابا، بابا قلت لي في الخط، قال لي وليدي هيه، قال لي حبس حبس القرايه، حبس القرايه. قال لي من نهار première année primaire ولا نجري من وراك، من نهار première année primaire وانت تقرف. قال لي يا ودي ماكش تاع قرايه. قال لي دوكا الحس première année lycée، قال لي حبس، دير الحل عمرك وخلاص، cinquième تقعدليش قاعد في الدار وانا نصرف عليك. قال لي غير نحيها من بعد. انا قلت بابا يعرف العقليه ولا يفهمني، هو على بالو بلي الحيوط راح يخبطوني. ايه ضربتها نشوف على 15 jours، حبس القرايه 15 jours، نحوس على خدمه. نروح عند الخضاره، يشوف معايا الخضاره يقول لي روح تلعب وليدي، روح روح، مازالك صغير، روح روح على روحك. Essentiel صرا فيا الباطل، ضربوني الحيوط تاع الصح. بعد شوف جات لي يما قالت لي وليدي هاي voilà، صلي صلاة الاستخارة، هاك كيفاش تصليها، صليها وشوف. Parmi les صليتها وكلش، parmi les signes كانت la chanson تاعك هذيك نوصيك تما، je pense c'était l'année ولا une année avant وين خرجتها، وين تقول هبالك تحبس القرايه، تقول حاب نفكر. هذيك la partie genre لطفي خويا، genre tu m'as répondu، genre هدرت مع شغل على بالك شو صاري لي، ولا كنت معايا في الدار، ولا كيما قاعد لهم انا في ال tapage هذاك تاع نحبس القرايه، جيت ليا قلت لي حسام بالك تحبس القرايه، شغل عطيتني الاخر، عطيتني جاوبتني شغل ما باليش انا يعني essentiel جاوبتني، درت لي échec كيما تما. فلا من تما bon ça m'a marqué، ça m'a vraiment marqué. من تما c'était une des je dirais pas cause mais une des حاجه من الحوايج اللي خلاوني نكمل نقرا. Bon دوك يعني كم جبت الباك وكلش، دوك يعني نكمل العام الجاي ان شاء الله نكمل، راني نكمل هنا في كندا tout ça. Bon كيما قلت لك، bon حبيت juste نقول لك à chaque fois j'ai jamais eu l'occasion نتلاقاو وكلش، malgré que نشفالها من نسمع لك من نهار بديت ومن نهار حكاية من نهار كاميكاز. شوف كان ال cousin تاعي يسكن في عنابة، جيب لي كاسيطات هذوك vides، هذوك genre ما ni édition ni والو، فارغه ما فيها والو، هذيك اللي فاتت عليها 6000 copies، الصوت يلحقك تسمع à peu près. من تم نشفالها، mais jamais شغل jamais j'ai eu l'occasion باش نحضر كان concert ولا حفله ولا jamais. Peut-être prochainement، pourquoi pas، peut-être تجلس تعاود في الجزائر ولا تلاقاو في فرنسا ولا تجي l'occasion نديرو هنا concert في كندا ولا enfin j'aimerais bien نتلاقاو ونقصرو وكلش. هادي هي. D'ici là خويا لطفي، bonne continuation، ربي يسهل لكم ان شاء الله في كلش. هذا ما كان، والسلام عليكم، صحة بسلام.